السلام بنات، نتمنى تكونوا لاباس عليكم. اليوم سي ان جور فيريي او مهم لا غد ليه نو دونك غادي نمشي نقضي شي حاجه في طولوز اللي هي الباسبور اللي دفعت ليه هذه 3 شهور ومازال ما هداهمش الله يصيفطوا لي ميساج باش نجي ناخذو. دونك غادي نمشي نشوف كيفاش، بس اجاك فوا كنعيط لهم كيجاوبوني بزاف استنكشافه، وفاش كيجاوبوني كيقولوا لي حنا نشوفوا واش وجد ونوضوا لك اوكين ريبونس. دونك نمشي عندهم شخصيا نشوف كيفاش، حيت فريمون هادي 3 شهور وانا واحده هنايا. بغيت نمشي للمغرب ندوز العيد نشوف العائله ساعه والو. دونك غادي نفلوكي لكم شي شويه حيت غنمشي نتسرى او ميم طون جون بروفيت اي فوالا. بالنسبه للبنات باسكو هاد لاغوب كنصور بها لي فلوغ بزاف باسكو كتعجبني زوينه للصيف. كيسولوني كيفاش دايره، هبطت لتحت وفيها الكمام. دابا نصور لكم شي لوك بوك ولا شي حاجه. المهم فوالا خدينا دي تروك من السوبر مارشي كانوا خاصيننا. خديت ان ساندويتش خرجني جوع في الطريق، وكما كتشوفوا من قبيل دابا جو مسوي ماكي ان تو بتي بو. درت فريمون تروك تري تري ليجي بيغ بريون جمعت شعري باسكو جاب ليا الصاد. اي فوالا نتلاقاو من هنا واحد 2 بنات. وصلت لا شامبر دوتيل، غادي ندير لكم ان بتي روم تور فيت في. بون هنا كاين لو كوفر كي فا سيرفير ريان باسكو غادي نقص ليله وحده. كاين هنا لو بلاكار اللي بيان سور ما نستعملوش، و لا شامبر ما عرفتش هاد اللعيبه اللي دايرينها هنايا علاش كتصلح. ممكن ان غون بيرو avec tous les informations على l'hôtel restaurant داكشي. كاين هنا واحد لو كوان بيار فيه كافي تي دو لي 2 تاس دو لو اون بوتيت تيلي. نوريكم لا فيو كتطلع على الباركينغ ديال l'hôtel. عرفتي هما كاينه لا لون عرفتي فريمون زوين. ابري كاين لو لي فريمون لو لي كانوا كاتبين كينغ سايز في بوكين كينغ سايز فريمون. اي هنا كاين ان بان avec une douche italienne, الفوطات les compagnies. je pense كاين واحد الميرور هنا مازالش مزافير من التحت غادي نهبط نجيبهم وغادي نجي معايا مي برودوي. غنصور لكم اون روتين سوان، غنصور لكم ديال الليل ونصور لكم غدا الصباح ما روتين ديال الصباح. اي بي جو بونس اون va chercher واش كاين شي ماكدو ولا شي درايف باسكو جي فريمون فان مي جو سي با. بون on se retrouve après. لي غادي كنهضر شويه باسكو الليل غادي في الدروش. غادي نمشيو لقينا واحد ماكدو 500 متر غنمشيو ناخذ منه الماكله ونمشيو. البنات درت ان درايف جيت في ان ماكدو فريمون مكانش بعيد. غادي نصور لكم لا روتين سوان غندير ماكي. المهم ندير داكشي اللي غندير و جو بروندر ان بان جوست ابري. جبت معايا واحد لا بومب دو بان اللي كنت باغا نجرب باسكو ما عنديش بان في الدار، سي لوكازيون باش نجربها. دونك نرجع شعري ونجي نصور لكم لا روتين سوان. فوالا البنات درت ماسك نسينا نشوفوا هذه ماشي حبوبه ولكن امشي للحمام باش يبان لكم مزيان. هذه ماشي حبوبه ولكن عضه ديال الشنيوله ان فيت. عرفتوا البنات عمر ما بو ما كانت مزيانه حتى هاد الوقيته ديال الصيف باسكو دو ان ما كان ماكيش بزاف. كندير جينيرالمون لونتيسان وحتى بعض المرات غالبا ما كان مكياج. الا شفتو حتى في انستغرام ديالي وليت كنحط بزاف ديال التصاور بلا فوتو بلا مكياج. ومع الصيف وكنخيم بزاف وداكشي كنقول ما كان مكياج. المهم حيتاش الاجواء ديال التخيام وداكشي ما كيصلحش مع المكياج وداكشي والبحر اوسي. دونك لابو ديالي عطيتها الراحه اون بليس دو سا. الحاجه اللي اكتشفت زيت سركان البنات، زيت سركان احسن حاجه تقدروا تستعملوها لابو ديالكم.
زيت ارغان. زيت ارغان كان بالنسبه للبنات اللي في فرنسا غادي نقول لكم واحد الكونساي، ما عمركم ما تستعملوا القطن ديال اليد. انا واحد النهار ما كنت معليم بيا كنت في السوبر مارشي، كنت في ليد النيت وكانوا تساولا ليا لي كوطون، عمرني ما جربتهم، قلت انا نجي نجرب وخديت دوك لي كوطون مربعين ديال لي بيبي. قلت انا ناخذ ديال لي بيبي لان او موا غادي يكونوا زعما فهمتي ما اغريسيوش لابو باسكو اي سون سونسي اتر بور لي بيبي. سو كملات واحد السيمانه ابري انا في الاول ما شكيتش في القطن، بدلت لا روتين ديالي كامل. انا كما كتعرفوا لابو ديالي دهنيه، عرفتي هنايا ناضوا لي واحد لي بلاك ولا هكا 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 لابو ديالي كتحكني بلا مكياج كتحكني. جو مسوي دي واقيلا المكياج، واقيلا في شيفون دو تان حيت المكياج، حيت لي كريم اللي كنت كنستعمل، لي سيروم، اي حاجه حيتها، حبست كلشي. وانا نتفكر قلت شنو البرودوي اللي باقي ما حيدتوش؟ الكوطون. فاش مشيت دخلت قلبت عليه قريت عليه كلشي كيتشكى كيستعملوا لي بيبي ديالهم كيجيهم ايريتاسيون. عرفتي اون فوا حبستو، ولكن حبستو واحد الوقيته ولابو ديالي كانت عرفتي حمراء وكتقشر وكضرني من تما، ولابو ديالي ناشفه. وانا نتفكر جبت معايا زيت ارغان، قلت غادي نبدا ندير زيت ارغان. عرفتي البنات ميم با 3 جور سيتي افيكاس. واحد الحاجه غادي نقولها لكم صدق او لا تصدق. انا هاد العام يلاه جاتني بوشويكه، جاتني على 25 عام. وي انا شكيت حيتاش كنت ديك الوقيته خدامه اون كونطرا ايتوديون مع ماكدو، وكيجيو عندنا بزاف ديال الدراري صغار بزاف ديال سميتو، قلت انكون الا جاتني من تما وخلات ليا. صوف كيفاش جاتني اول حبوبه جاتني هنا، وماشكي انا كيسحابني حبوبه د لي غيغ ولا شي حبوبه اللي كتجي مره في الشهر. المهم ودوكو المهم كنت كتحكني راكم عارفين ديجا جاتكم بوشويكه تكونوا عارفين، حكاتني بزاف وحكيتها. دوكو انا ديك من بعد واحد النهار عاد فاش بدا كينوض لي في مون كور كامل عرفت راه بوشويكه. دونك هذيك اللي حكيت خلات لي واحد الحفره. ها نتوما غتكون بانت لكم من الاماره ولكن خفيفه. فاش كانت يلاه بدات عرفتي كانت فريمون عندي فيها تقبه هنايا. ها زيت ارغان بدات كتخف بريسك، بقى ليا كنديرها كل ليله ليميت. فاش كان ماكي ما كتبانش، وعرفتي وبقات خفيفه. وفاش قلبت باسكو انا فاش كنت كندير زيت ارغان درت على المشكل اللي كان عندي. فاش لاحظت هاد القضيه ديال ان دوك لي تراس اللي بقاو ليا ديال بوشويكه شي وحدين ما كانوش محفورين، كان عندي هنا مشاو كاريمون، وهذه بقات كتنقص بشويه بشويه. فاش قلبت لقيت ان سي فغي كو زيت ارغان كي ريجينيري لابو عنده دي زيفي سيكاتريزون على لابو. دونك نصحكم احسن من اي كريم نتوما تشوفوا في لا روتين سوا ديالي زيت ارغان البنات. انا كنستعملو بارفو كوم باز دو ماكياج باش كنحس بلابو ديالي ناشفه، كنديرهم تحت الفون دو تان كيرد ليا كيعطيني واحد الروندو زوين ما كيقشرليش الفون دو تان. انا سي الواسك ديالي نشف وغادي نكمل لكم لا روتين سوا وغادي نتحشى في لو بان. شوف معايا واحد لا بومب نوريها لكم، واحد لا بومب تبان من واحد لو ماغازان سميتو وقيلا فريز شي لعبه ما عقلتش الصراحه. دايره بحال هكا مكتوبه فيها لوف، حتى نديرها تشتشو نوريكم. اوكي الخدمات ما تكونوا لاباس عليكم، ما ديروش على شكوكه يعني الملفوخ خير. داكشي اللي فقت غسلت وجهي لبست مغاو فيت في ما مشيت شعري مازال ما مشيتوش وغادي نهبط نفطر. ان فيت نسيت ما قلتش لكم البارح مي لو كاع اللي كاين في الريسبسيون ديال هاد لوطيل البنات اللي قراب من تولوز ولا اللي في تولوز ولا غير يجيو تولوز باسكو ما بعيدش بزاف على تولوز. حنا واخا جينا لتولوز ولكن خدينا ريزيرفينا هنايا. سميتو لوطيل بيست ويسترن جو بونس. المهم دابا خليكم كاع لي زانفو في لا بار دافو. لو غا il est super sympa صراحه. قال لينا كوني ما ريزيرفيتوش في بوكين كون نيغوسيتيو معاه خليكم لا شومبر موان شير. و en plus il nous a offert les petits déjeuners donc c'est super sympa واخا ما كانوش في الفورمول. دونك فوالا نمشيو نفطرو في ونطلع نكمل التصوير ديال ماغوتين سوا باسكو البارح صورت لكم ماغوتين سوا ديال الليل، دابا نصور لكم ديال لو ماتان. و
فوالا البنات خديت لينا فطور باسكو سي ان بوفي كتختار لي بغيتي دونك فوالا نفطرو ترانكيلمون اي بي نمشيو لا بيسين باسكو كاينه اون بيسين. البنات صافي ردينا الصور ديال لا شومبر اي تو اي دابا حطينا حوايجنا في الفواتور اي غنمشيو للبيسين ديال لوطيل باسكو اون ا توجور دروا. غادي نجلسو شي 2 اور بحال هكا ديال 11 نجلسو شي 2 اور ولا 3 اور باسكو القنصليه كتسد حتى ل 3 دونك دغيا نمشيو نقضيو فيها الشغل. بنات عملنا فيت في غنتغداو كاين هنا كيديروا دي باربيكيو دونك غادي نتغداو باش نمشيو فيت في. هادشي فريمون لو اي ترو بون وكانوا دايرين تما لي دي بوي وداكشي عرفتي كيتفوق وحده وناست كلينا عرفتي البنات ما كاينش حتى نص في ديك لونطروكوت اللي وريتكم. عرفتي معايا يلاه فطرنا صافي زعما ما بين الفطور والغدا شي ساعه ونص تقريبا. ما يسحبنيش غتكون كبيره بحال هكاك كاينش فيها غير شويه باقي جمعتو مي سيتي ترو بون. صافي تري لونطون ما درناش شي غيستو في داكشي زوين بحال هكا. بور لي في اللي ساكنين في تولوز غادي نخليكم لادريس دو ريستورون في لابار دانفو. بون حنا نشدو الطريق نمشيو للقنصليه الله يكون هداهم الله يكون الباسبور كاين. المهم بنات خدينا لي باسبور ديالنا كنا راجعين قربنا نوصلوا شي 30 مينوت وبان لينا واحد اللاك. حنا نوقفوا بان لينا واحد اللاك ناتورال ولكن فيه دوك لي زاتراكسيون دوك اللي كتزلقوا فيهم وداكشي ومع باقي ما كيظلمش الحال هنا حتى 9:30 10 هادي باقي يلا ل5 قلنا 5:30 نشوفوه كيفاش داير. بنات لقينا كيديروا البيدالو بحال دوك الناس اللي مورانا وكنديروا سي بور لا بروميير فوا نجربو مي ان فيت vu que le poids ديالنا ماشي لو ميم لو بيدالو ما يمشي حدا. المهم غنصور لكم لا سالينا شعري باقي صافي انا تبدلت شعري باقي فازك درنا داك سميتو البيدالو ومن بعد عملنا شي شويه في اللاك. كنا باغيين نجلسو ناخدو دي كوكتيل ولا دي بواسون فرويد دوفون لو لاك مي داك لو ريستورون بار اللي كاين تما قال لينا صافي مع دابا الى 19h حبس لي بواسون بور فيغ لو سيرفيس وحنا مازال ما فيناش صراحه ما فياش انا الجوع باش ناكل باش نتعشى دابا اون بليس بغيت ناكل شي حاجه في الدار. انا جو بونس صافي ما غاديش نحبس الفلوق هنا في الدار ما بقى عندي ما نوريكم دو فاصون ندخل غير ندواش ناكل نرتاح شويه غاردي ان فيلم دونك فوالا. نتمنى يكون عجبكم هذا الفلوق. الا كيعجبكم هذا النوع ديال لي فيديو ما تنساوش تشجعوني باللي لايك وخليو لي ان بتي كومونتير لتحت غادي نجاوبكم افيك بليزير. انا نقول لكم سلام فراسكم بزاف ونتلاقاو في الفلوق الجاي ان شاء الله. باي باي.